السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من الهداة المهتدين ومن عباده الصالحين المفلحين ومن الذاكرين له عز وجل. أيها الإخوة، ذكر الله عز وجل دواء القلوب، وبه أنس النفوس واطمئنانها. كيف لا وأنت تذكر رب العالمين وخالق الناس أجمعين، من أحسن إليك ورزقك ورباك وأنعم عليك؟ كيف لا وأنت تذكر إله العالمين ورب الناس أجمعين، ومن له الفضل عليك بالإحسان والهداية لهذا الدين العظيم. أيها الإخوة، الله عز وجل أمر بكثرة ذكره، فقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ويقول عز وجل: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ولما وصف عباده قال: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات، إلى أن قال: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. انظر إلى هذا الفضل العظيم لمن ذكر منهم والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. ذكر الله عز وجل ينبغي أن يكون على لسان كل مسلم في كل وقت، أن تذكر الله عز وجل وأنت قائم وأنت قاعد وأنت جالس وأنت ماشي وأنت راكب. وهكذا هو وصف أولي الألباب، أهل العقول، الذين يعرفون قدر الذكر. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لمن؟ لأولي الألباب، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. في كل وقت ينبغي أن تذكر الله عز وجل، أن يكون ذكر الله عز وجل هو ديدنك في كل ساعة. ولذلك ابن تيمية رحمه الله يقول، كما نقل عنه ابن القيم رحمه الله، يقول: الذكر للمسلم كالسمك كالماء للسمك، فكيف يكون حال السمك إذا غادر الماء؟ يعني إذا كان السمك أخرجته من الماء سيموت مباشرة، وهكذا هو حال المسلم إذا ترك الذكر، فإن الذكر به حياة القلوب. والنبي عليه الصلاة والسلام كما جاء في حديث أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله، كما أخرجه الإمام أحمد ومالك والترمذي وغيرهم. انظر إلى فضل الذكر الذي نتساهل به كثيرا. كما يقول ابن تيمية رحمه الله: هو أسهل العبادات وأكثر الناس فيها تفريطا، لأنه الذكر سهل، لكن من يوفق له؟ والله عز وجل نهانا أن تلهينا أموالنا وأهلنا عن ذكر الله. قال: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. كم تمر علينا الأوقات والمجالس ونحن نجلس ويكثر الحديث
ثم نقوم ولا نذكر الله عز وجل. وقد جاء عنه عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي حسن جمع من أهل العلم: ما من قوم يجلسون مجلسا لا يذكرون الله فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان عليهم حسرة، أي هذا المجلس. وهي وصية أبينا إبراهيم عليه السلام، كما قال عليه الصلاة والسلام: قال: لقيت ليلة أسري بي إبراهيم فقال: أقرئ أمتك السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هذا هو غراس الجنة، هذا هو الذي كلما قلت سبحان الله غرست لك به في الجنة في هذه القيعان، وهي الفلاح الكبيرة. ويقول أحد كبار السن لما زرته وقلت أكثر من ذكر الله عز وجل، قال: الحيايين امتلأت. وش يقصد بالحيايين؟ الأراضي. يقول امتلأت الحيايين من كثرة ذكر الله، يقولها إن شاء الله تفاؤلا. ولذلك معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه يقول: ما ندم أهل الجنة على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله عز وجل فيها. الآن نجلس أحيانا يجلس أحدنا على الجوال الأوقات الطويلة ثم لا يذكر الله عز وجل، وأحيانا يجلس في حديث طويل ثم ينسى ذكر الله عز وجل. ولذلك ابن تيمية رحمه الله يقول: الله عز وجل هو الذي ينبغي أن يحبه كل مسلم، كما بين الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين جاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. قال: إذا كان هذا المحبوب هو الله عز وجل فإن الإنسان سيكون مشتغلا بذكر هذا المحبوب، فكيف ينسى هذا المحبوب وهو ربه عز وجل؟ فلا يكثر من ذكره. ابن القيم رحمه الله ذكر للذكر 100 فائدة في كتابه الوابل الصيب، 100 فائدة للذكر. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. كلما ذكرت الله عز وجل اطمأن قلبك. وكما يقول ابن القيم رحمه الله: على قدر قربك من الله يكثر ذكرك. كلما أكثرت من ذكر الله ازددت قربا من الله عز وجل، وعلى قدر تركك للذكر يكون بعدك من الله عز وجل. فانظر إلى مكانك من الله عز وجل بقدر ذكرك، فكلما أكثرت فاعلم أنك قريب من الله عز وجل. وأعظم الذكر هو كتاب الله عز وجل، كلامه سبحانه وبحمده الذي ينبغي أن نشغل به أوقاتنا. وربما تمضي علينا الأوقات والأيام ولا نقرأ إلا في رمضان، وهذا من الحرمان. كون الكتاب بين أيدينا والآن أصبح في الجوالات، كل واحد منا معه جوال، وما أيسر أن يقرأ وهو جالس في مكان انتظار لموعد أو في مستشفى. لكن أحيانا نغفل لأن الشيطان هو الذي يريد أن ينسينا ذكره. وابن القيم رحمه الله يقول: كثرة الذكر دليل على البعد من النفاق، لأن من صفات المنافقين أنهم لا يذكرون الله إلا قليلا، فإذا أكثرت سلمت من النفاق، وكلما أكثرت زاد إيمانك وأبعدت من النفاق. أيها الإخوة، الذكر سهل وميسور، وكلما دربت نفسك على كثرة الذكر فإن الله عز وجل يعينك. وانظر إلى هذا الذكر العظيم كم فيه من الفضائل وكم نغفل عنه. في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة
كتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل قال أكثر من ذلك. انظر إلى هذا الفضل العظيم وكم نفرط فيه في يوم 100 مرة. وفي الحديث الآخر حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه الصحيحين أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير 10 مرات كان كمن أعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. يعني هذا حديث 100 مرة في اليوم، والحديث الآخر 10 مرات ولم يحددها بيوم، يعني تقول 10 مرات في يومك أكثر من مرة، وتنوي أنك تعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. هذا فضل عظيم كم نفرط فيه. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: كلمتان خفيفتان على اللسان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. كل ما قلت هالكلمة انظر إلى أن الله عز وجل يحبها، وأنها ثقيلة في ميزانك وهي خفيفة على لسانك. والرسول عليه الصلاة والسلام كما في صحيح مسلم قال: أيعجز أحدكم أن يكسب في يوم 1000 حسنة؟ يعني يكسب 1000 حسنة، يسبح الله 100 تسبيحة فتكتب له 1000 حسنة وتحط عنه 1000 خطيئة. انظر إلى هذا الفضل العظيم من الله عز وجل. وفي الصحيحين كذلك أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر خير مما طلعت عليه الشمس. الشمس ماذا تطلع؟ تطلع على ماذا؟ على الدنيا كلها بما فيها. فانظر يعني هذه الكلمات الأربع، لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر خير مما طلعت عليه الشمس، ثم نفرط في هذا الأجر العظيم. هذا والله من الحرمان. يعني ينبغي أن لا يمضي يومك وقبل أن تنام إلا وتتذكر وتنظر في يومك هل قلت هذه الأذكار ولا لا. إذا كنت ما قلتها قلها قبل أن تنام حتى تحصل على هذه الأجور العظيمة. والحديث الآخر حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه الصحيحين: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة غفرت له خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. يعني تأمل هذا الفضل العظيم. ثم نحرم أنفسنا من الذكر. أيها الإخوة، لا أريد أن أطيل عليكم، المقصود أنه ينبغي أن لا تمر علينا الأوقات والساعات والأيام ثم لا نذكر الله عز وجل فيها كثيرا. والله عز وجل كما أنه يحب منك أن تذكره فيحب أن تكثر من ذكره حتى يكتبك الله عز وجل من الفائزين ومن الذين أعد لهم الأجر العظيم والمنزلة العالية عنده جل وعلا. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من الذاكرين له كثيرا والذاكرات، وأن يوفقنا لكل خير، وأن يجعلنا من عباده المصلحين الصالحين، وأن ينصر دينه ويعلي كلمته ويعز أولياءه، وأن يحفظ علينا ديننا وأمننا ورخاءنا وسعة رزقنا، وأن يصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.